Ambiance FM، الموجة اللي تزهيك، الموجة اللي تزهيك. والله اول حاجة الحمد لله معناها على الانتصار هذايا اللي كان معناها تتويج للمرحلة السابقة التحضيريه. L'effectif نتاعنا معناها تبدل، برشا عناصر جدد الحقيقة ابلاو البلاء الحسن. ما زالت عندنا برشا خدمة تستنى فينا، mais المردود الدفاعي كان معناها ممتاز جدا مع jeu de transition اللي عملنا فيها nombre de réussites باهي. L'attaque placée مازلنا معناها مازلنا الوقت باش نزيدوا نخدموا عليها. C'est normal باش نلقاو شوية مشاكل دفاعية وهجوميه. الحقيقة مردود الفتيات كان ممتاز على الفترة القصيرة اللي احنا معناها بدينا نحضروا فيها، وان شاء الله بقدرة ربي نزيدوا ندعموا مراكز، عندنا الحق في مركز ولا زوز، باش احنا في اخر العام معناتها نكونوا حاضرين باش ننافسوا على الالقاب الممكنه. الانتصار معناها هذا احنا بالنسبة لنا كجمعية نسائية بالمكنين معناها واجب علينا، خاطر احنا عندنا palier معين ما لازمناش نطيحوا فيه. Bon، احنا pour le moment الحقيقة ما زلنا en phase de préparation، معناها on a 3 semaines، 4 semaines، وهذا اول ماتش في ال championnat. On va démarrer، ومن هنا لاخر مرحلة الذهاب ان شاء الله نكونوا في احسن حالاتنا، وفي نهاية الموسم بالطبيعة معناتها باش يكون التراهن على اشد السناء، وان شاء الله نوجه نكونوا بحول الله، بتوفيق من عند ربي bien sûr، نحاولوا نرصدوا الالقاب الممكنة معناها. اما احنا سنة قلت ربي معناها نوعدوا الجماهير نتاعنا اللي احنا ما احناش نساوموا في حتى titre. Ambiance FM، الموجة اللي تزهيك.